السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم يا جماعة في درس جديد في تيم لو موفمون. دونك حتى لتوا مازلنا نحكيو على الموفمون دو ترانزلاسيون. كيما شفنا في الدرس اللي فات l'étude cinématique d'un solide en mouvement de translation. Donc on a étudié le chapitre avec le mouvement avec ses différentes caractéristiques اللي هما le vecteur position OM, le vecteur vitesse اللي هو عبارة عن dérivé du vecteur position ou le vecteur accélération. دونك هاللي كاركتيرستيك هذوما الكل خليونا نشوفوا مختلف الانواع متاع الموفمون اللي قسمناه الموفمون ريكتيليني يونيفورم يعني يمشي بنفس الفيتيس tout au long du mouvement. وشفنا من بعد لو موفمون ريكتيليني يونيفورميمون فاريي اللي نجم يكون retardé والا اكسيليري. retardé بطبيعة الحال وقت اللي ا فوا في نيجاتيف واكسيليري وقت اللي ا فوا في بوزيتيف. وفي الاخر تعرفنا على ان موفمون تل كو ليكواسيون horaire du mouvement x de t يعني صور لنا اون كورب سينوزويدال سميناه لو موفمون ريكتيليني سينوزويدال. داكوغ دونك هذا الكل كاين غراس او ديفيرون كاركتيرستيك دو موفمون. دونك وحنا نقراو في الموفمون قلنا هالموفمون هذا ما ينجم كان يكون عنده دي كوز، ما ينجمش يكون موفمون يصير هكاك سبونتانيمون. ولي كوز دو موفمون ما حكيناش عليهم بالكل في ليتود سينيماتيك دان سوليد ان موفمون دو ترانسلاسيون، واجلنا دراسه لي كوز للدرس هذايا اللي هو l'étude dynamique d'un solide en mouvement de translation. Donc في chapitre l'étude dynamique d'un solide en mouvement de translation باش نشوفوا اول حاجه لو ريفيرونسيال غاليليان. توا ولينا الكلنا نعرفوا واش معناها ان ريفيرونسيال. ان ريفيرونسيال هو ensemble نتاع un repère espace et un repère temps. Grâce à ces deux repères là, voilà, à ce référentiel نجمو نقولوا, on peut donner la position d'un mobile en mouvement في un instant donné. D'accord? Donc le référentiel يعاوننا على الريبيراج. احنا باش نحكيو على الريفيرونسيال غاليليان اللي هو باش نجمو نخدمو بيه l'étude dynamique d'un solide en mouvement de translation. ومن بعديك باش نتعداو للبارتي الثانيه اللي هي لا دوزيام لوا دو نيوتن. قرينا لا بروميير لوا دو نيوتن في البروميير اني وزدنا عاودنا حكينا عليها في الدوزيام اني. ان شاء الله اليوم باش نحكيو على الدوزيام لوا دو نيوتن ولا لو برينسيپ فوندامونتال دو لا ديناميك. دونك هذا باش نشوفوه بالكدا في لي فيديو الجايين ان شاء الله. ومن بعديك باش نحكيو على تhéorème du centre d'inertie. théorème du centre d'inertie هذا هو ان كا بارتيكولير من الدوزيام لوا دو نيوتن. هذا باش نكتشفوه زايده في لي فيديو الجايين ان شاء الله. وفي الاخر باش نختمو بكلكو ابليكاسيون على l'étude dynamique d'un solide en mouvement de translation. باش نعملو une application على الموفمون d'un solide sur un plan incliné. تنتعلموا كيفاش نصوروا les forces responsables على الموفمون du solide sur le plan incliné ou les différentes forces appliquées على السوليد هذايا. ومن بعديك باش نتعرفوا على notion d'un solide isolé et un solide pseudo-isolé. تنشوفوا الفرق ما بيناتهم. Donc, quand تحبوا تفهموا les différentes parties du chapitre étude dynamique d'un solide en mouvement de translation, ونقول comme c'est un chapitre très important, تابعوني في الفيديوهات الجايين. السلام عليكم.